وندخل على طول في الموضوع. كيف تبغى طيورك تفرغ وتبيض، كيف تبغاها تبيض. نوع لهم في الأكل، يعني مثلا في الأسبوع بيض مسلوق. أنا أفضل يعني 3 مرات في الأسبوع، مرتين بيض مسلوق، وخس وجرجير مع الحبوب. بيض مسلوق مع الحبوب، الحبوب ما تشيلها من عندهم. حط لهم فيتامينات، عندك هذا حبوب زبروم، الدخن، هذا يعني حبوب الباجي. الموية على طول عندهم نظيفة، لازم تنظف لهم أول بأول. الحين جايب لكم البيض مسلوق بالبقسماط. هنا احنا خلاص هرسنا البيض على طول، بس الحين نحط لكم هنا البقسماط، نحط على البيض المسلوق. كل ما زدت راح ياكلوه أكثر. هو البقسماط يخلي يعني أول مرة صح ما راح يحبوه، ثاني مرة ثالث مرة خلاص بتعودوا عليه على طول ياكلوه كأنه حبوب هم العادية، يحبوه على طول. هنا عندكم فيتامين، هنا نحط قليل بس من الفيتامينات زي كذا. نخلط زين. خلاص بعدين نعبيهم حقهم. انا احط لهم زي هذه زي كذا، زي كذا. زي كذا يقدم لهم. وهنا حطينا خلاص قدمنا لهم. شوف ما شاء الله على طول ياكلوا. انا عندي متعودين عليه. الحين عندي فروخ بوريكم يعني كيف نغرها. وش في عندي طريقتين. هنا في كورن فليكس وبقسماط وشوفان، كله مطحون هنا. نقدم لهم اياه مع البيض المهروس، نهرسه زين زين ونقدم لهم اياه. انا الحين مسوي خلاص ما هي مسويه يعني. اول شيء نبشر البيض هنا، نبشره زين بالهذه الصغيره عشان ينهرس على طول بدون قشر طبعا. نحط لهم ملعقتين بقسماط، في فيتامين قليل حط لهم انا، وكورن فليكس وشوفان وجبت لهم انا صح. لما نحط ونهرس مويه قليل، غطايته بغطايا كذا خل قليل. هذا هذا انا ما راح اسوي لهم اياه الحين، خلاص جربتني. الحين بسوي لهم ستريلاك طبعا. سوي على قد الطيور اللي عندك. انا عندي 4 فروخ من انتاج الجوز هذا ما شاء الله. راح نسوي لهم على قد اللي عندي. خلاص ما في مشكلة. انا استعمل السريلاك هذا واستعمل سريلاك الاطفال عادي. هذا سريلاك الاطفال نستعمل هذا السريلاك، وسريلاك الطيور عادي ما في مشكلة. الحين نسوي لهم نحط عليه موية. عندي الحين ابرتين. هذه انا استعملها للفروخ الصغيرة يعني ها زي كذا. هذه الإبرة أنا أستعملها للفروخ الصغيرة. الحين بجيب لكم الفرق زي هذا. ها فرق من إنتاج الجوز هذا زي كذا على طول. طبعا في زيتين، زيت التنفس زيت هذا انتوا تحطون من اليمين، يعني لما تحتاجي كذا تحتاجي على اليسار دخلوا الليل. طبعا انا عندي اللي متعود عشان امسك اسمه على طول. ها طلع الليل شوي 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 لين انتوا الحين تشوفوا نزلت طيب تنتهي. خلاص ها شبع ما شاء الله. هذا
الحين زي ما قلت لكم بالفوخ صغير زي هذا، زي قبل شوي وريتكم اياه. نمسكه شوية هذا هو كان مثل الحين هنا عندي فرق كبير كلهم. هذه حتى فوق صغير. هذا هو ما شاء الله. يلا بسم الله زي كذا ها. وهنا خلاص وكلناه شبع كوكي. هذا ما شاء الله فرخ كوكي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.